اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هنكمل الجزء الثاني من عمل الشنطه. بعد ما انتهيت من الغرز جهزت البطانه لكل جزء من اجزاء الشنطه، حتى الجوانب برضو هيكون لكل جزء من الجوانب لقطعه بطانه. طيب البطانه هتتركب ازاي؟ بقلب الشبك وبعدين بتني اطراف الخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بتني كل طرف من اطراف الخيط وبعدين بثبته بايدي وابدا اخيط. طرف الخيط الموجود معايا دوت ممكن يدخل تحت البطانه وممكن يدخل ما بين غرز الربط. بجيب ابره خياطه ملابس وخيط ملابس وابدا اخيط البطانه على اطراف الشنطه بالشكل ده. بكمل الخياطه ودايما بتني كل طرف من اطراف القماش وبخيط وبثبت البطانه وبكمل بنفس الطريقه وبعدين بربط الخيط واقصه. هكمل اجزاء الشنطه الموجوده في الجوانب بالبطانه برضو هخيطها بنفس الطريقه. وكده انا دلوقتي انتهيت من تركيب البطانه. ده هيكون شكلها في الجزء الاساسي من الشنطه، وده هيكون شكلها من الجوانب كلهم متخيطين بنفس الطريقة. نيجي دلوقتي نتكلم على ربط الجوانب. الأول بحدد نص الشنطة فين بالظبط، فين المربع الموجود في نص الشنطة. المربع هيكون هنا في الجزء ده، هدخل فيه طرف الخيط، يبقى المربع ده في النص بالظبط. بضغط بلطف، مش بضغط جامد، بس علشان أحدد مكان النص بالظبط. يبقى المربع ده موجود في نص الشنطة. هاجي هنا برضو في النص بالظبط وهسحب الخيط. بعد ما اسحب الخيط هجيب هدخل في تاني مربع على طول. يبقى انا كده ايه، دخلت الخيط في نص الشنطة ونص الجوانب. اعمل اول ربطة. اول ربطة دي هدخل جواها طرف الخيط بالشكل ده. كده انا عملت اول ربطة وحددت مكان جوانب الشنطة. هاجي بقى هنا اقفل البلاستيك وابدأ اخيط من بره الشنطة، لان مقاسها صغير فهيكون الربط من بره. الربط يكون اسهل ان هو يكون من بره. بجيب طرف الخيط بدخله جوه غرز الربط. طرف الخيط اللي احنا شايفينه دوت هيختفي بعد ما بكمل الربط، لان هو هيدخل ما بين الغرز. فالاسهل ان انا اربط بالطريقة ديت. ولما اربط هكمل في الاتجاه دوت لغاية لما ارتفع بالغرز لغاية فوق، وهجيب خيط تاني وهربط بيه من الناحية التانية. يعني هنا شايفين هنا في خيط، ومن الناحية التانية في خيط، ومن الناحية هنا في خيط، وهنا في خيط. 4 خيوط. طب ليه 4؟ لان انا هرتفع او هشتغل الربط من قاعدة الشنطة لأعلى الشنطة علشان اسهل الربط. الشنطة صغيرة هيكون صعب ان انا ادخل ايدي من جوه لما اكمل الربط. فالافضل ان انا اشتغل ب4 خيوط واعملهم بنفس الطريقة اللي بدأت فيها في البداية.
كل جنب من الشنطة بطلع بخيطين. طيب بكمل هنا الربط. هنا في الجوانب لسه مش هقفل الشنطة قوي، مش هقفل البلاستيك. دلوقتي عملت غرزتين، فهبدأ بقى هنا امسك البلاستيك اطبقه مع بعض بالراحة كده، وابدأ اربط كل مربعين مع بعض. نلاحظ برضو ان طرف الخيط بيدخل ما بين الغرز من جوه. وانا بربط المفروض كده اوقف في النص بالظبط. انا مش محتاجة اكمل دلوقتي، بس هربط كل جزء من الجوانب او كل جنب من الجوانب لغاية نص البلاستيك. طيب السبب ان انا عايزة لسه هركب القلاب، هخيطه، فانا محتاجة مساحة ايديا تقدر تتحرك فيها، وادخل ابرة واطلع بالابرة واقدر اخيط. فانا دلوقتي حددت مكان للقلاب، وهجيب خيط تطريز، خيط اسود وابرة تطريز، وهبدأ اعمل غرز خياطة في الفراغات الموجودة في الجلد. كل فراغ هشتغل فيه الخياطة. وانا بدخل الابر في البلاستيك بخلي بالي ما بضغطش جامد، يعني بقعد كده، يعني اضغط بالراحة لغاية لما الاقي فراغ اقدر اعدي منه الابرة، لان انا مش عايزة اقطع البلاستيك، مش عايزة ابوظ الخيط، وكمان في طبقة بطانة من جوه. فبدخل الابرة بلطف، وبحيث ان انا دايما بدور على فراغ مناسب اقدر ادخل فيه الابرة واكمل خياطة.
بعد ما كملت خياطة هربط الجوانب من الناحية اللي فيها الجلد، من الجزء ده تحديدا، والجزء ده كملت فيه الربط. الجزء ده لسه مش هكمل ربط الجوانب، لسه لما احدد مكان للجزء التاني من القفل او الجزء التاني من الكليبس. بشوف كده مكان مناسب احدد فيه وجود القفل هيكون فين، وبعدين بفك الجلد عن بعضه، بفك الكليبس، وده المكان اللي هخيط فيه الكليبس في الشبك او في الشنطة. هجيب الابرة والخيط وابدأ اخيط من جوه، وعلشان كده انا ما كملتش الربط للنهاية علشان ادي مساحة لايدي اقدر اتحرك فيها واخيط الجزء المعدن او الجزء المغناطيسي في الشنطة. الخياطة بتكون في الفراغات الموجودة في الجلد، عندي هنا 3 من فوق و2 من تحت، بعمل فيهم الغرز مرة، وبعد ما بتأكد من المكان ان هو مكان ثابت وبتقفل عنده الشنطة بشكل كويس، برجع اعمل خياطة مرة تانية علشان أأكد وأثبت الخياطة ما تتفكش مع الاستعمال. بعد ما انتهيت من خياطة الكليبس، دلوقتي هربط طرف الخيط. بدخل الإبرة في الخيط والبطانة مع بعض، والف الخيط حوالين الإبرة واعمل ربطة، وبعدين اسحب الإبرة واقص الخيط علشان اثبت الخياطة ما تتفكش بعد كده. طيب لسه فاضل ايه دلوقتي؟ لسه فاضل ربط باقي اجزاء الشنطة. هكمل الربط بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها قبل كده علشان أكون انتهيت من عمل وربط كل الأجزاء مع بعض. أطراف الخيوط ال4 قصيتهم ولسعتهم بالنار، متبقي بس إن أنا أخيط كل طرف من أطراف الخيط من جوه، لأني مش هعرف يعني ألسعه وأثبته كويس من جوه، فالأفضل إني أخيطه بالإبرة والخيط ويكونوا نفس اللون اللي اشتغلت بيه في الشنطة، هنا اللون الأسود. فهكمل الخياطة في كل زاوية من الزوايا لأطراف الخيط الموجودة.
كده انتهيت من كل الخطوات، فاضل بس اركب الايد الشنطة او الدراع، وده بيكون شكل الشنطة. بيدخل فيه الموبايل، ممكن يدخل معاه كمان حاجات تانية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.